يعني اكيد الار بي سي بعد لازم تنتهي، لازم يصير لها ديستركشن، لازم يصير لها هيموليسيس مثل الفيزيولوجيكال. يعني احنا هو نورمال هيلثي ويلثي بيشنت الار بي سي من عمر 120 داي وين تروح هذه؟ بعد لازم تتصرف تنتهي حتى تيجي بعد مكانها الار بي سي الجديده اللي راح يفرزها البومر حتى زين. فنورمالي انا عندي هيموليسيس، نورمالي عندي ار بي سي ديستركشن، الار بي سي اللي 5 لاك permanent in 15 days. type of hemolysis اللي هو
عند الريتيكولوسايتوسيس. طبعا والام سي بي بالهيموليتيك انيميا تناسب طردي مع الريتيكولوسايتوسيس. كل ما كانت الريتيك عاليه كل ما الام سي بي قد النورمال ام سي بي اكثر من 100. بعض الكتب تقول 98 حسب يعني خلاف، بس هي 98 100 زين. فكل ما زادت اجمالي مثلا 105 كل ما كانت الريتك اعلى 30% مثلا ام سي بي خلينا نقول 107 10% 5% ام سي بي اقل. تناسب طردي بين الام سي بي والريتيكولوسايتوسيس. اذا عندي نورموكروميك نورموسيتيك اكسكلود ممكن معناته الريتك مو كلش عالي، خلينا نقول 4%، فالام سي بي مرات تبقى عاليه. بس كل ما كان الهيموليسيس عالي والريتيكولوسايتوسيس عالي الام سي بي عاليه. اذا الهيموليتيك انيميا حتى اوصلكم فكره ممكن تكون نورموكروميك ماكروسيتيك وممكن تكون نورموكروميك نورموسيتيك حسب الديجري اوف هيموليسيس والريتيكولوسايتوسيس الموجود. وهذا من الشرح موجود. طبعا غالبا احنا من البيشنت انيميك اللي نسوي كوركشن من احسب الريتيكولوسايت مثلا طلعت عندي 30% اسوي لها يعني شو نقول نسبه وتناسب ونسبه الهيموجلوبين مال البيشنت. البيشنت الهيموجلوبين مالته مثلا خلينا نقول بي سي بي مالته 20، فش اسوي؟ الريتك اللي طلعت عندي 10% في بي سي بي مال البيشنت 20 على نورمال بي سي بي 45 او 40 اطلعها، هذه نحلها الريتك الحقيقيه، هذه الريتك وهميه. البيشنت انيميك اسوي له دائما كوركشن، هذا شيء ثابت كوركشن للريتيكولوسايت كامل. زين هسه الهيموليتيك انيميا مثل ما قلنا هو الهيموليسيس هو ديستركشن للار بي سي، ديستركشن للار بي سي، اذا هو شورتنج لللايف سبان اوف ذا ار بي سي. عادة من عندي هيموليسيس من عندي ديستركشن احنا قلنا اكو عندنا كومبنساتوري ميكانيزم بالبودي. نورمالي اذا كان الهيموليسيس في شيء وقتها خصوصا بالاكوايرد هيموليسيس مو بالانهيرتد، كان السبب انفكشن كان السبب دراج، البودي يحاول الهرمون يحاول يسوي كومبنسيشن، يطلع يفرز الارثروبوتين عالي، يفرز ار بي سي يصيح لها كومبنسيشن. لكن اذا كانت الميكانيزم سيفير يعني البودي ما قدر كومبنسيتوري ميكانيزم ما قدرت الهيموليسيس تغلب على الكومبنسيتوري ميكانيزم، في حاله راح تطلع عندي اعراض الهيموليتيك انيميا واضحه. فاهمين؟ واضحه الفكره؟ جوندس وحد جوندس هذا بالمصطلح معناته عندي راح ادخل بمعمعة الجوندس وعندي اوبستراكتيف جوندس صحيح ممكن ليفر ديزيز، مو هذا قصدي. قصدي الهيموليسيس حسب الديجري اوف هيموليسيس والكوز اوف هيموليسيس. اذا كان مرات حتى مايو انا شايفه بيشنت نيو هيموليتيك انيميا وشايفه بيشنت هيريديتاري سبيروسايتوسيس هيموجلوبين نورمال كان 13 بس شفت 13 صاير كومبنسيتوري يعني كومبنسيتوري كان بس جينا سوينا ريتك هو شويه فيل سوينا ريتك طلعت الريتك 15% زين سوينا له بعد باقي تيست طلعت بوزيتيف هو هيمو سوينا له كونس تيست اللي هو تيست يعني نسويه اذا عندنا سسبشن مال هيموجلوبين انيميا طلع عنده انه فمرات يصير كومبنسيشن وماكو سيمبتوم مايلدر بس من نجي نسوي فارقه بالار دي اتش عالي بالروبين عالي شويه عنده سبلينوميجالي تيل زين فهاي اعتبرناها كومبنسيتد هيموليتيك انيميا. الهيموليسيس كومبنسيتد هيموليسيس مو انيميا. زين بصوره عامه الهيموليسيس اي بيشنت عنده هيموليسيس الكلينيكال واللابوراتوري فيتشر اوف انيميا تعتمد على consequence of RBC destruction RBC production increase also on the mechanism of RBC destruction. قلنا اذا كان في RBC destruction شو يسوي لنا زياده بالانكونجيجيتد بالروبين تحديدا. unconjugated bilirubin وجوندس وانكريز bilirubin increase the risk مثل ما قلنا of gallstone and cholecystitis. degraded hemoglobin اذا احنا هاي بنحكي على الفيشر اوف هيموليسيس من تتكسر الار بي سي قلنا بالهيموليتيك انيميا يزيد الانكونجيجيتد bilirubin. انا عندي بالبودي ميكانيزم من يزيد البيليروبين من الناقل الى الهيموجلوبين اكو شيء اسمه هيموجلوبين يحاول يرتبط بالبيليروبين حتى يقلل يسوي له اكسكلوجن يطلعه يسوي له ميتابوليزم. بس اذا الريت اوف هيموليسيس عاليه طبعا موبايلاتكم شلون ما نبقى نشرح تمام يلا نسولف قصه عن الهيموليسيس. زين ليش بصوره عامه احنا كل بيشنت عنده هيموليسيس المفروض مثل ما قلنا تيل جوندس
غالبا الكونجوجيتد بالروبين. نورمالي انا يصير عندي بالروبين عالي، عندي فد بروتين بالبودي اسمه هارتوجلوبين كبر زي الليفر يرتبط بالهيموجلوبين حتى يحاول يعني يخلص بالبيليروبين سوري حتى يحاول يخلص الجسم من عنده من الافكت مالته، بس من يزيد نسبه الهيموليسيس وتصير عاليه بعد يبقى عندي ما يقدر. فلذلك one of the tests of hemolytic anemia هو اسوي الهارتوجلوبين. احيانا ندز البيشنت ندز على الهارتوجلوبين بروتين راح نشوفه لو من كثر ما الهيموليسيس جدا قوي وقام ياخذ الهارتوجلوبين يرتبط فيه اصفر نسبه معينه الهارتوجلوبين، راح نشوف الهارتوجلوبين لو تمام. مثل ما قلنا بالانترا فاسكولار راح نشوف هيموجلوبينيميا، هيموجلوبينيوريا، هيموسيدرينيوريا، اشوف بالاكسترا فاسكولار هيموسيس اشوف السيركوبيلنوجين واشوف الجلوبيلنوجين. والريتيكولوسايتوسيس هاي حكينا عنها اللي هي سيكلينوميجالي تمام. هذا اللي حكيناه كله والبيلروبين وهذه هذا فيتشر اوف انكريز ديستراكشن. فيتشر اوف انكريز برودكشن، واحنا قلنا كل ديستراكشن لازم اكو وياه كومبنسيتوري ميكانيزم. البون مارو يقوم يفرز ار بي سي حتى يعوض هذه الخساره والنقصان اللي يصير بالار بي سي. فمن يصير زياده بالبون مارو راح يصير عندي مارو اكسبانشن انكريز الارثروبويسيس ريفلكت ار ريتيكولوسايتوسيس تمام. سالتكم على شيء قلت لكم مرات بالهيموليتيك انيميا الام سي بي يزيد، تفسيرها بس الهيموليتيك يزيد؟ لا، اكو تفسير ثاني. مرات كل ما يصير هيموليسيس راح يصير excessive consumption للفوليت والبي 12 اللي هو one of the causes of megaloblastic anemia. تاخذوها ان شاء الله. البي 12 والفوليك اسيد من يقلون صار عندي megaloblastic anemia، من اسمها megaloblastic anemia الار بي سي macrocytic anemia. فهذا تفسير ثاني. يعني اقول لك ليش يصير ام سي بي عالي بالهيموليتيك انيميا؟ تقول لي اما due to reticulocytosis الريتك تطلع على شكل بوليكروماتيك ماكروسايت، هاي راح تسوي زي الام سي بي، او يصير عندي سكندري كونسبشن اكسسيف كونسبشن بسبب هالهيموليسيس هذا العالي للفوليك والبي 12 راح يصير عندي سكندري ماكروسيتك انيميا due to B12 or folate deficiency. واضح؟ اللابراتوري فايندينج تقريبا كلها حكينا عن بالانترافاسكولار ايش راح يصير وبالاكسترافاسكولار كلها حكيناها. قلنا الهارتوجلوبين راح يقل، فيتشر اوف انكريز الار بي سي برودكشن حكيناها. اكو شيء قلنا ريتيكولوسايتوسيس هذه فيتشر اوف انكريز الار بي سي برودكشن بالبريفرال بلاد. بالبون مارو شلون عندي؟ شنو الفيتشر عندي اوف انكريز الار بي سي برودكشن؟ اني بالبون مارو اجي اشوف مثل بلاد فيلم، اجي اشوف السيلز واجي احسب ديفرنشيال من مين، احسب الارثرويد بريكيرسر واحسب المايلويد بريكيرسر. المهم ما ادوخكم، عندي نسبه ثابته اسمها المايلويد ارثرويد ريشيو. يعني المفروض نورمالي احنا النورمال ادلت الامي ريشيو نصح المايلوبويسيس للارثروبويسيس نسبتها 2:12:1، يعني ممكن توصل مرات يعني المايلويد اكثر من الارثرويد. بالهيموليتيك انيميا احنا نقول اكو عندي ارثرويد هايبربليشن، طبعا وايد ارثرويد دقيت ارثرويد بريكيرسر طبعا تقول ارثرويد يعني قصدي كل الماشور والماتشور كلها اني ادوكها ديفرنشال طلعت عندي نسبه مثلا نقول 85% والباقي مايلويد على البلازما سيل على الليمفوسايت. الريشيو راح تصير عندي مقلوبه. زين انا اصلا بالبلد فيلم شايفه الصوره وعندي سايد سسبشن انه ممكن عندي هيموليتيك انيميا، طلع عندي ريتك عاليه، بيشنت سيبلينوميجالي جوندس، زايد عندك اندايركت فيلوروبين. فاذا هذا يمشي ويا الفايندينج مال البريفرال بلاد اصيح لها الارثرويد هايبربليشن. هاي الريشيو تصير معكوسه لان الارثرويد زادت فصارت مقلوبه، ممكن احيانا توصل 1:1. واضحه؟ وصلت الفكره لو بعد ما وصلت؟ نعسانين جوعانين شنو؟ كله يلا ان شاء الله. هذا الاني ريشيو. نعم؟ زين شو اسوي؟ يعني انا عندي ساعه وعندي محاضره طويله، يعني شو اسوي؟ في حاله هسه انا يعني ما حكيت في شيء غريب، بدنا نحكي احنا بعدنا الهيموليسيس، قسمنا الهيموليسيس قلنا اكو انترافاسكولار هيموليسيس بعد ضغط واكو اكسترافاسكولار هيموليسيس. الانترافاسكولار هيموليسيس اللي اريدك تعرفه انه بالنهايه one of the diagnostic test له هو شنو؟ سيركوبيلنوجين ونوروبيلنوجين باليورين. اكسترافاسكولار هيموليسيس شنو؟ عندي نعم
feature of hemolytic anemia. أول شيء سوينا قلنا laboratory test. أكو عندي marker of decrease RBC destruction, increase RBC destruction. شنو marker of increase RBC destruction؟ هو يزيد البيليروبين، تمام؟ conjugated bilirubin. أكو عندي marker of increase البرودكشن بالبون من ضمنها هي الريتيكولوسايتوسيس ومن ضمنها الأميرا شنو؟ الأورثرويد هايبربليجيا. يعني الأورثرويد بالبون من أجي أريد أحسبها وأسوي صبغة سلايد ما أنا ساحبة نخاع للمريض. بون يعني ساحبة نخاع للمريض وفارشته مثل ما أفرش البلاد فيلم وجيت أندر الميكروسكوب أحسب الخلايا. لقيت الأورثرويد طالعة بنسبة كلش عالية فوق المعتاد. نورمالي نسبتها أقل من المايلويد. نورمالي المايلويد نسبتها 2 12 والأورثرويد 1. المايلويد 2 إلى 12 ضعف للأورثرويد. واضحة؟ من أجي أحسب بالهيموليتيك أنيميا بالعكس الأورثرويد لأن الهرمون يطلع زايد الأورثروبويتين فهواي من الأورثرويد بكثرة. فمن أجي أحسبها نسبتها جدا عالية فهذا الريشيو راح تنضبط. ما كان 2 إلى 1 راح يصير 1 إلى 1 يعني صارت متوازية يعني الأورثرويد هايبربليجيا غلبت المايلويد. هسه واضحة الفكرة؟ تمام؟ زين. بعد شنو عندي؟ هسه هذه ان جنرال تاعتي لابراتوري تيست. البلاد فيلم يفيدني يفيدني ليش يفيدني؟ لانه انا اولا شفت البوليكروماتيك سيل مرات اشوف شيب اوف ار بي سي يعطيني دلاله من اشوف سفيروسايت اكو خلايا سفيريكال شيب سمول دارك اللي هسه راح نشوفها ممكن يكون هيريديتري سفيروسايتوسيس ممكن يكون نون هيموليتيك انيميا. من اشوف بايت سيل صح لها ار بي سي معروضه هاي مثلا مرات جي سبيدي ديفيشنسي. بعد مرات اشوف فراجمنت خلايا متكسره هاي تصير لها فراجمنتيشن هيموليتيك انيميا due to sepsis due to DIC due to birth. من تطلع عندي فراجمنت معناته البيشنت عنده external stressor sepsis DIC disseminated intravascular coagulation اللي راح ناخذها لا تستعجلون. ممكن يكون عنده بيرنز ممكن هواي امور. تمام؟ اذا الشيء بيه دلاله بيه دلاله. هاي اللي حكيتها السيلز هسه راح ناخذها في التفاصيل. تمام؟ فلوسايتومتري يفيدني بالهيريديتري سبيسيفيك انزيم اساي بالجي 6 بي جلوكوز 6 فوسفيت ديهايدروجينيز. لا تستغربون الجي 6 بي اكيد انتم سامعين بيه حساسيه في الباغلاء سامعين بيه. هذول يصير عندهم نقص بهذا الانزيم وهذا الانزيم نقصه راح يسوي لي لان هذا الانزيم موجود يسوي لي هو one of the mediator for the formation of glutathione اللي هو anti oxidative. فمن ما موجود راح يزيد عندي الاوكسيداتيف ستريس راح يصير هيموليسيس بالار بي سي. زين؟ هذا ما راح ادوركم به نفس اللي حكيناه انترافاسكولار واكسترافاسكولار كل واحد شنو منهم بالنهايه شنو هيموجلوبينيا وهيموجلوبين يوريا بالانترافاسكولار هيموسيدرينوريا بالانترافاسكولار مثل هيموجلوبينيا اللي هي ديتكتد باي سبكترو فوتومتري وجهاز المقياس وجهاز عاده يستعملون جماعه البايوكيمستري. وهاي الجدول لازم تعرفوه يعني من البروسيس اوف انترافاسكولار مثلا بلاد مسماش بلاد ترانسفيوجن يعني بيشنت مثلا البلاد جروب مالته A وطيته B مطابق ولا ما مطابق؟ طيته B هذا انا دمرته لان هو اصلا الجسم هو انتي بودي ضد البي فانا طيته B طيته الانتيجين راح يصير عندي لايسيس مسماش يعني عدم المطابقه بيشنت A وطيته B راح يصير عندي تكسر راح يصير عندي هيموليسيس. هذا نوع شنو انترافاسكولار هيموليسيس. بعد الجي 6 بي دي انزايم ديفيشنسي راح نحكي عنها ريسل فراجمنتيشن سيندروم اللي راح نحكي عنها اوتو اميون هيموليتيك انيميا دراجز انفكشن بي ان اتش باركسيزمال نكتورنال هيموجلوبين يوريا هي one type ما موجوده عندكم بالمحاضره بس معلومات one type of acquired hemolytic anemia occur due to mutation of the one genes for the protein that present on the racial membrane. هذول يصير عندهم سيندروم متلازمه يصير عنده هيموليسيس يصير عنده ثرومبوسيس من اسمها باركسيزم يعني اوقات موجات شو تسموا لها انتم نكتورنال بالليل هيموجلوبين يوريا بالليل يصير عندهم تبول دموي. هي سيندروم نتيجه ميوتيشن تؤدي الى deficiency of the one protein الموجود على سطح الار بي سي. بهالحاله قلت الكفاءه مال الار بي سي قلت الانتجريتي مال الار بي سي عندهم متلازمه ثرومبوسيس
رينال فيلر، هيموجلوبينوريا يساعدهم والانيميا. تمام؟ بالاضافه للبون مرض. ما مطلوب منكم بس مجرد للاطلاع، ما شرحت لكم اياها. مارش هيموجلوبينوريا ايضا بس تعداد، انستيبل هيموجلوبين ايضا بس تعداد. هسه راح نجي على الكلاسيفيكيشن. اكو هذا جدول. هسه احنا ايش قسمنا حسب السايت اوف هيموليسيس. قلنا اكو انترافاسكولار حكينا عنها، وقلنا اكو اكسترافاسكولار، كل واحد منا حكينا. اكو بعد تقسيم ثاني اذا هي هيريديتري او اكواير. هيريديتري مثل ايش؟ اما الديفكت في الممبرين مثل الهيريديتري سبيروسايتوسيس اللي هو راح نحكي عنه. اكو الليبتوسايتوسيس ما مطلوب منكم، السبيروسايتوسيس مطلوب. ميتابوليك مثل الجي 6 بي دي اللي راح نحكي عنه بمحاضرتنا. بايروبيت كاينيز ما مطلوب. هيموجلوبينوباثي اللي حكينا عنه، هيموجلوبين اس اس، السي، السي سي الى اخره. الاكواير منو؟ اوتو اميون هيموليتيك انيميا. اسمه اوتو اميون، يعني انا جسمي كون اجسام مضاده ضد الار بي سي راح يكسرها. جسمي اني اوتو اميون، يعني لازم تميزوا عن الالو اميون. الالو اميون هي انتي جايه من برا، نتيجه هذول اهل الثلاسيميا دائما معرضين للالو اميون هيموليتيك انيميا. خطيه ياخذون بلاد خصوصا الثلاسيميا ميجور. بعد وين يصير الالوغراف، هذول اهل نقل النخاع، زرع النخاع، الوغراف مو الاوتوغراف. اوتوغراف يعني جاي من نفس البيشنت ماخذ ستيم سيل، الخلايا الجذعيه وراح مسوي لها ترانسبلانتيشن. لا، الو جاي له واحد من بيشنت اما هيز برادر، يعني المهم هو كومباتبل بالاتش ال اي تايبنج وسويته. هذا معرض ايضا. بعد شنو قلنا؟ هيموليتيك ترانسفيوجن رياكشن، هيموليتيك ديزيز اوف نيو بورن، يعني بيبي فصيله دمه ما مطابقه والدته وعبرت له اجسام مضاده من امه. هذا سوالي الو اميون هيموليتيك ديزيز اوف نيو بورن. الوغراف مثل ما حكينا، ريد سيل فراجمنتيشن هي اكيد acquired infection chemical الى اخره. هسه راح نحكي على الهيريديتاري. ان شاء الله المحاضره مو بقى شيء، راح نحكي على الهيريديتاري سبيروسايتوسيس، جي 6 بي دي، ريد سيل فراجمنتيشن. ده اللي قريته منكم. تمام؟ الممبرين ديفكت اللي هو هيريديتاري سبيروسايتوسيس. من اسمه سبيروسايتوسيس يعني شنو معناها؟ خلايا تصير مكوره. يعني نورمال شيء بالار بي سي شنو هو؟ بايثون. هاي ليش يصير سبيريكال؟ ما اعرف اذا اخذتوا او ما اخذتوا. انا عندي في vertical horizontal interaction proteins الار بي سي تسوي لي دعامه، واكو عندي vertical، اكو عندي horizontal واكو عندي vertical. تمام؟ هنا الديفكت وين يصير؟ بالvertical او بالhorizontal؟ horizontal يصير عندي vertical interaction. البروتين الفيرتيكال هي بروتين with each other. الهوريزونتال الفيرتيكال هي تربط لي البروتينز الموجوده بالهوريزونتال وياها من الليبيد باي لاير. فاني من راحت هاي البروتين وقعت بالفيرتيكال الليبيد ايش فيه؟ راح انتهى فصارت الخليط ما تقدر اصلا بالسكين تتكسر، ما تطلع اصلا للسيركوليشن. بالسكين تتكسر لانه هذه الليبيد باي لاير هي الدعامه، هي الحاميه للار بي سي، هي اللي تعطيها السبورت، هي اللي تخليها تسوي الفانكشن مالتها وتمر. تمام؟ يعني بالسيركوليشن. انا من عندي الفيرتيكال اللي هو يربط لي بالليبيد باي لاير، راح هذا الفيرتيكال انتراكشن راح الليبيد ايزلي اكسبوز، ايزلي ديسلوج سيركوليشن. بالار بي سي راسا يصير لايف سبان مالتها جدا قليل، يصير سبيروسيتيك ان شيب ورابيدلي ديسترويد بالسبلين، لذلك هذول تساعدهم هيوج سبلينوميجالي كلش قوي. تمام؟ هذا الباثوفيزيولوجي مال هيريديتاري سبيروسايتوسيس. طبعا حفظوا لي هذا الجدول المطلوب، الموليكولار بيسس اوف هيريديتاري سبيروسايتوسيس. يا بروتين راح تنضرب عندي يصير بها ميوتيشن في الفيرتيكال. الكومنلي نمبر 1 هو الانكايلين ديفيشنسي. انكايلين ديفيشنسي اور ابنورماليتيز. بعد الفا اور بيتا سبيكترين ديفيشنسي. بعد الباندسترين. بعد هاي